تابعونا في قصة خاصة عن تفاعلات مصير بشار. السلام التي سيطر عليها يحلون هذا العام ضيفا مشاهدينا، 100 يوم فصلت بشار فهمي عن زوجته وعائلته في تركيا، والغموض لا يزال يحيط بمصيره. الحرية هي مطلب اليوم لبشار. وفي اسطنبول كاميرا اليوم التقت بزوجته، وكان التقرير التالي. شارك في عمليات تعذيب ضد معتقلين. 100 يوم هو ما سجلته عقارب الساعة على اختفاء الزميل بشار فهمي مراسل قناة الحرة، والذي كان شاهدا على الحدث يغطي أحداث المشهد السوري بكل أمانة اقتضتها عليه رسالة مهنة المتاعب والمصاعب. منذ 20 عاما يعمل بشار صحفيا، عمل في الوكالات العالمية والتلفزيون، صحفيا خبيرا خاصة في الأخبار الدبلوماسية، نال إعجاب القنوات بشكل دائم، كان مراسلا مميزا يمارس عمله بحب وإخلاص، أحيانا يقصر مع عائلته بسبب عمله، كنت أعاني من ذلك، ولكنه كان صاحب مسؤولية. مع كل لحظة تسجلها تلك العقارب الزمنية على غياب بشار فهمي يسير نبض قلب عائلته وزملائه وأصدقائه معها، وأحيانا يسابقها. وزوجته التي يعتصرها القلب على غيابه عزاؤها أنها آمنت برسالته. كنا نعلم الأحداث التي تحدث هناك، لم يخطر ببالنا أن نكون بداخلها، لأن الناس يفكرون بأن الأشياء السيئة تحدث للآخرين، وكأن هذه الأحداث لا تحدث معهم. ولكن قبل أن يذهب بشار إلى حلب طلب من ابن أنس أن يدعو الله من أجله. 100 يوم على الغياب، لا تختزل مرارتها الكلمات، لكن الشيء الوحيد الذي تسعى إليه السيدة أرزو كادمي زوجة بشار هو عمل المستحيل لعودة الأب لأطفاله الذين لم تجف دموعهم منذ غاب. مرت 100 يوم وأنا لا أستطيع أن أعبر عما فعلته بكلمة واحدة. عندما سمعت بالخبر اتصلت بالسفارة التركية في القدس وسألت وزارة الخارجية في أنقرة إذا كان لديهم أي علم بالموضوع. هذه الفترة بدأت بالنسبة لي هناك. بعد عودتي إلى تركيا لم يبقى أحد إلا واتصلت به. تواصلنا أيضا مع منظمة صحفيين بلا حدود والمنظمات المهنية في تركيا ونقابة المصورين، وما زلنا نتابع اتصالاتنا ونجري لقاءات مع أحزاب المعارضة. لحظة إطلاق زميل بشار المصور جنيد كانت بمثابة لحظة ميلاد أمل جديد بعودة بشار لعائلته، هكذا تصفها زوجته. فرحت كثيرا بإطلاق سراح جنيد، لديه طفلة عمرها 1.5 سنة. فرحت لعودته إلى ابنته وزوجته ووالديه. عندما ذهبنا للقاء الهيئة التي أعادت بجنيد كنت على أمل أن أرى بشار أيضا. جهزت حقيبته ووضعت بنطلونه وقميصه وسترته، لأنني لم أكن أعرف بأي وضع سيعود. أثناء ذهابي كنت أدعو الله حتى لا أعود مع هذه الحقيبة وحدي. تحطمت عندما رأيت جنيد فقط مع أعضاء مجلس الشعب في المعبر الحدودي. كانت هذه أول لحظة أفقد فيها الأمل بعودة بشار. عندما عدنا إلى البيت منتصف الليل كان أولادي ينتظرونني على الباب. سألوني أين والدنا، لأنهم شاهدوا صور جنيد على القنوات، وكنا منذ 100 يوم لم نحصل على أي معلومة عن بشار. هل هو على قيد الحياة أم لا؟ كانت لحظة صعبة جدا. أريد أن أحصل على خبر عن بشار. بالدعاء والأمل والرجاء تبقى عيون زوجة بشار وأطفاله وأصدقائه معلقة حتى يعود. اشتقت وأولادي إلى بشار كثيرا، كل شيء متعلق به، حياتنا ناقصة من دونه وستظل حتى عودته. أريد ذلك حتى يعود بشار، وأطلب الدعاء من الجميع. أحتاج فقط إلى الدعاء. 100 يوم غاب فيها بشار فهمي مراسل قناة الحرة ومفادها لتغطية أحداث سوريا، والغموض لا يزال يحيط بمصيره، لكن الأمل يبقى متجددا والجهود تبقى متواصلة للإفراج عنه لعودته لأحضان أطفاله وعائلته ومهنته.